قناة صوت المواطن، صوت من لا صوت له. أنقذ الأحرار، أشرق الأنوار، منتدى السؤدد وحماه، دمت منتدى وحماه، عشت في الأوطان للعلا عنوان، ملء كل جنان، ذكرى كل لسان، بالروح بالجسد هب فتاة، لب نداء في فمي وبدم هواك ترى نور ونار. إخوتي هيا للعلا سعيا، نرشد الدنيا أن هنا نحيا بشعار الله الوطن الملك. كانت مقابلة زوينة. كانت فريق لا فريق الحمد لله. لعبنا بجمعية القمة وتوجوا باللقب ديال البطولة وربحنا المالية. تعلمنا وصلنا التعاون معنا باش نلعب الألعاب حتى نوصل للمقصد. مرحبا بكم في الهضبة. لا، اول حاجة كنشكروا المنظمين ديال هذا الدوري هذا اللي نظمته، اللي كتنظموا القمه، التنسيق مع الجمعية ديال التنشيط والفضاء ديال الهضبه سيدي مومن. وحنا كنا كضيوف شرف، كان لنا الشرف كبير باش نستدعاو من طرف الاخ مراد المنظم ديال الدوري، او كنشكروه بزاف بزاف، لان الصراحة فهاد اليومين هذه استمتعنا بالبلاد الصغار اللي كان بواحد المستوى رفيع بزاف، لا 11 ولا 13. جمعية المجتمع المدني، غنشكر الناس اللي ساهموا في انجاح هذا الدوري، لا من صغيرهم ولا من كبيرهم، جميع المؤطرين، الناس اللي كانوا خدامين في jardinage، الناس اللي خدامين في la sécurité داخل الفضاء ديال الهضبه. كان لنا شرف التواجد وحمل الاسم ديال مولاي الحسن في هذا الدوري. الحمد لله الدوري كان ناجح بجميع المقاييس. كان لنا شرف مرة اخرى اننا نكونوا تحت لواء جمعيات ديال سيدي مومن، وكنقولوا ان شاء الله الله يطول في عمر سيدنا وعيد ميلاد سعيد لولي العهد، وان شاء الله ان شاء الله نتمنوا انه السنة الجاية ان شاء الله ان الدوري يكون عنده صدى جميل ونشوفوه في نسخه ثانية وثالثه ورابعه ان شاء الله الى طويل الامد ان شاء الله.